الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وخلق العرش والكرسي وخلق آدم وأبناءه وأعطاهم البيان واستعداد البيان، والصلاة والسلام على من هو أفصح العالمين لسانا وأبلغ الكبائن بيانا، وعلى آله وأصحابه الفصحاء والبلغاء علمه البيان. إن من البيان لسحرا نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء، وأحسن منك لم تركت عين، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرعا من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إني أريد أن ألقي أمامكم قطعة أدبية وجيزة من كتاب المنثورات، وهذه العبارات: إن ثلاثة في بني إسرائيل. إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم وأموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. ترون أمامكم صورة مسجد، هذا مسجد النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع الإخلاص. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل خلق خلقه في ظلمة فألقى عليهم من نوره، فمن أصابه من ذلك النور اهتدى، ومن أخطأه ضل. فلذلك أقول جف القلم على علم الله. الحبس ليس مذهبي وليس فيه تربي، فلست أرضى قفصا وإن يكن من ذهبي، غابات ربي غايتي والعيش فيها مطلبي. رئيس الحفل الكريم، أساتذتي وزملائي، موضوع خطوة اليوم فضائل شهر المحرم. أيها المستمعون، شهر المحرم هو أحد الأشهر الحرم التي قال الله تعالى فيها: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. يستحب الإكثار من الصيام في هذا الشهر، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم. قالوا ما هذا يوم عظيم أنجى الله فيه موسى وأغرق فرعون وقومه فصامه شكرا له فنحن تصوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فأنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه. وأراد إبراهيم أن يدعو والده أيضا، فقال لوالده: يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر، ولم تعبد ما لا ينفع ولا يضر. يا أبت لا تعبد الشيطان، يا أبت اعبد الرحمن. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم، وقال في موضع آخر: إن الدين عند الله الإسلام. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله. من كسر الأسنان. قبل أيام كثيرة جدا كان في قرية رجل مشهور جدا، وكان اسم هذا الرجل آزر، وكان آزر يبيع الأصنام، وكان في هذه القرية بيت كبير جدا. وكان في هذا البيت أصنام كثيرة جدا، وكان الناس يسجدون لهذه الأصنام، وكان آزر يسجد لهذه الأصنام. وآخر دعوانا الحمد لله. السلام عليكم. أخيرا نرجو من رئيس هذه الحفلة الكريمة الشيخ الأستاذ
محمد انیس اختر الشهيري أن يوجه إلينا توجيهات دينية نستفيد منها في حياتنا العلمية والعملية. کہ ہر ایک کی زندگی کے اندر ایمان علم کے ساتھ اترے، ایمان علم کے ساتھ اترے. اور الحمدللہ یہاں آنے کے بعد یہ چیز محسوس ہوتی ہے کہ زندگیوں کے اندر ایمان آ رہا ہے علم کے ساتھ. دیکھو ہماری بات سننا کہ علم کا تعلق اگر عمل سے ہوگا، علم کا تعلق اگر عمل سے ہوگا تو یہ کل قیامت کے دن نجات کا ذریعہ ہوگا. اور اگر عمل کا تعلق علم سے ہوگا تو یہ دنیاوی اعتبار سے ہدایت کا ذریعہ ہوگا. اگر علم کا تعلق عمل سے نہیں ہوگا تو کل قیامت کے دن پکڑ کا ذریعہ ہوگا. اور اگر عمل کا تعلق علم سے نہیں ہوگا تو یہ گمراہی کا ذریعہ ہوگا. یہ چاروں باتیں الحمدللہ یہاں پر عمل ہے، عمل کے ساتھ علم ہے، اور علم کے ساتھ عمل ہوتے ہیں. بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو ان کو چلنا سکھایا جاتا ہے. وہ چلنے کے دوران کتنی مرتبہ گرتے ہیں؟ ہمارے گھر میں ہمارے چھوٹے بھائی ہوں گے یا اپنا اور بھی بچے ہوں گے تو وہ ایک ہی جینے سے کئی مرتبہ نیچے آتے ہیں بغیر سیڑھی کے. کبھی سر پھوٹا، کبھی پیر ٹوٹا، کبھی کچھ ہوا. تو بھائی بتاؤ کہ وہ چلنا چھوڑ دیتے ہیں کیا؟ لگے رہتے ہیں. اور کبھی کبھی چھوٹے جو بچے ان کو چلنے کے لیے گئے، وہ تھوڑا چلنا سیکھتے ہیں تو اٹھتے ہیں، پھر گرتے ہیں، پھر اٹھتے ہیں، پھر گرتے ہیں، پھر اٹھتے ہیں، پھر گرتے ہیں. تو وہ اپنی محنت اور مشقت کو نہیں چھوڑتے. أشكر جميع الزملاء والشركاء في هذا الاحتفال الميمون من الابتداء والانتهاء. نعلن انتهاء الحفلة. سبحان الله.